السلام عليكم صلى الله رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام لو مجربتيش قطحة الرز يبقى فاتك كتير معلقة زبدة كبيرة أو معلقة سمنة بلدي حلوة كده والرز الأبيض أو الرز بالشعرية دحي السمنة أو الزبدة وضفيها على وش الرز ودي قطحة الرز هتودي الرز في حتة تانية لايك وشير السلام عليكم